السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله بستعرض لكم السكينة الصغيرة من شركة فيكتورنكس. نستعرضها معاكم. طبعا هاي السكين، طبعا هاي الألمنيوم، شي يسمونه كلاسيك كولرز أو شي من هالقبيل. طبعا هذا الجايدز مالها والتعليمات والألوان والأنواع الموجودة عندهم. نخليها الحين في جنب. طبعا سكين بسيطة، والسكينة تقدر تخليها كميدالية. لونها الفسفوري هذا. طبعا شايفين عندي السكين الكبيرة الهنتر برو نفس اللون هذا. حصلت على هالسكين الصغيرة والسكين الكبيرة، باقي الوسط على أساس يكمل الطقم، يعني موديل 2023 هو بيكون. طبعا تنفع كميدالية صغيرة، يعني مش حجمها كبير، سكين صغير. فيني بعد معاه نفس السكروب صغير، وفي مال أعتقد تنظيف المسن أو مسحل حق الأظافر، وفي هني مقص معه. بس هذه السكين سكين صغيرة يعني، حتى ما سويت لها تصوير بكاميرا وكذا، ولا أصورها بالتليفون بالآيفون، لأن ما تحتاج يعني شغل وايد. نجرب حد السكين، نجيب ورقة، يعني حتى حده ما أعتقد إنه يكون يعني الحد اللي هو يعني. بسم الله. يعني الحد العادي يعني. في خشونة يحتاج له تنعيم. كحد كسكين صغيرة أعتقد يكفي يعني هذا الحد للقطع وكذا والسوالف هاي. طبعا في بيكون هني أعتقد ما أقدر أقرب أكثر من هذا. فيكتورونكس سويس ميد ستانلس ستيل. حتى جنب الستان طلع. وهاي سكين بسيطة وسكين صغيرة، وتنفع اللي يسألني عن ميدالية. سكين ميدالية هاي رقم 1 صراحة كميدالية. وفي ألوان طبعا، في الأحمر وفي الأصفر هذا الفسفوري، وفي أنواع ثانية بعد، ألوان ثانية. في البرتقالي أعتقد، وفي الألمنيوم، وفيه البلاستيك المتعودين عليه في الفيكترونكس الكلاسيكية يعني. أنا عندي أعتقد سودا، وعندي نفس الحجم هذا، وعندي المرسوم عليها رسمات هني، وعندي حمراء من هالحجم الصغير. وبس هاي سكيننا اليوم، إن شاء الله عجبتكم. سكين بسيطة وخفيفة يعني، ما في شيء الثقيل يعني، وما في أي معلومات أقدر أقول عنها يعني. وزنها خفيف جدا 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 يعني. وبس هذا فيديونا اليوم. لا تنسونا من دعمكم
لايك واشتراك وتعليق. والسلام عليكم ورحمة الله.